السلام، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة ديالي. اليوم كما كتشوفوا جبت لكم عروض بيم اليوم الجمعة 20 اكتوبر 2025. عروض ماشي عاديه، عروض كتحمس وتفرج قبل ما تمشي تجرب. يعني قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا لايك للفيديو، تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ديال التنبيهات باش توصلوا بكل جديد ديال العروض ديال بيم كل اسبوع، حيت صراحة هاد الجمعة كاين شي تخفيضات اللي تستاهل انكم تشوفوها. بقاو معنا حتى لاخر الفيديو وما تنساوش تلتحقوا بيا في انستغرام، تيك توك وكذلك الفيسبوك. يلا نبداو. واول حاجة غادي نبداو بها هي هاد السيكان هادو. هاد السيكان راه ماشي ما داخلينش في العروض ديال هاد الجمعة، ولكن راه باقين في هاد بيم هادو اللي حدايا. كيف ما كتشوفوا بالنسبة للثمن اللي هو اهم حاجة، دايرين 100 درهم. هاد الحقيبة كتهز 35 لتر وكانوا فيها ثلاثة ديال الالوان، هاد ال gris هذا وكاين داك البيج وكاين ال bleu marine. بقى غير هاد ال gris هذا هو اللي حاطين. وكاين حتى هاد المحفظة ديال الظهر كتهز كيف قلت لكم، هذه كتهز 21 لتر وفيها حتى هي ثلاثة الالوان، ال gris وال bleu marine وهذا اللون هذا. غير هو راه بقات غير هذه. واهم حاجة كيف كنقول ديما هو الثمن اللي داير 89 درهم فاصلة 90 سنتيم. بالنسبة لل qualité ديال الثوب ديالو زوينة وما كيدخلش حتى الماء من على برا. وعندنا حتى هاد المرايات هادو فيهم ثلاثة ديال المرايات والثمن ديالهم داير 60 درهم. وكيف كتشوفوا هنا راه كاينه كمية لا باس فيها في هاد بيم هادو. كيف قلت لكم قبل راه ما داخلينش في العروض ديال نهار الجمعة، هادو بقاو من الجمعة الفايته. بالنسبة للجودة ديالهم راه كتبان زوينة ويصلحوا كديكور في الدار. ودابا غادي نبداو في العروض ديال الجمعة. كيف ما كتشوفوا جابوا هاد المصابيح هادو بثلاثة ديال الالوان، فيهم الخضر وفيهم ال rose وفيهم ال blanc cassé ديال البلاستيك. وبالنسبة للعبار فيهم 15.5 سنتيم على 18.5 سنتيم ديال البلاستيك كيف قلت، وما كيتشارجاوش بالضو، كيتشارجوا كديري فيهم غير الحجر وكيبقاو يشعلوا. زوينين وعمليين بالنسبة للناس اللي عندهم دراري صغار على شكل شامبينيون. وعندنا كذلك هاد المصابيح فيهم 15 سنتيم على 21 سنتيم، دايرين 69.90 سنتيم. حتى هما زوينين وعمليين وحتى الديكور ديالهم عاطين. كيجيو في الشكل بحال شي بوله وكيجيو بجوج ديال الالوان، بال marron foncé وال marron clair كما وريتكم في la vidéo. ودابا غادي ندوزو للبيجامات ديال بنيتات الصغار اللي دايرين 69 درهم. كاينين بالوان مختلفة، كاين ال rose وكاين الرمادي وكاين الاخضر فاتح وحتى الاحمر. المادة ديالهم مريحه 100% بوليستر، يعني دافئين ومناسبين لهذا البرد اللي بدا كيزيد. الشكل ديالهم cute كيف ما كتشوفوا. وكاينين حتى البيجامات ديال الكبار، الخامة ديالها 95% بوليستر و5% élastane. غير هو الثوب ديالهم راه بحال ديال الموبرا والثمن ديالهم داير 100 درهم. وكاينه في مقاسات مختلفة، ال M وال L وال XL وال double XL. يعني الا كان كيعجبك هذا الموديل ديال النمر فغادي تلقاي الاختيار ديالك في بيم. كنظن راه غتلقاو مازالين هاد la vidéo يلاه تصورات اليوم، يعني البارح كانت الجمعة ومازالين هاد les modèles. ودابا غادي ندوزو للمقالي اللي الكبيرة فيهم دايرة 159 درهم فاصلة 90، العبار ديالها 28 سنتيم. كاينه المتوسطة 149 درهم فاصلة 90، العبار ديالها 26 سنتيم. والصغيرة كاع 129 درهم فاصلة 90، العبار ديالها 24 سنتيم. عفوا الصغيرة سبقتها على الكبيرة. ال qualité ديالهم واعرة واعرة واعرة، يعني لقيتهم غير خذهم على حسابي. وكاين حتى هاد الابريق ديال لويزا وديال اتاي كيف كتشوفوا. وكاينه حتى هاد اللاطه ديال الكيكه، هذه راه من العروض ديال الجمعة اللي فاتت، ما دخلتش في العروض ديال هاد الجمعة. بالنسبة للثمن ديالها داير 79.90 سنتيم. وكاين هاد الصحن هذا ديال الزاج اللي العبار ديالو 33 على 25 سنتيم. بالنسبة للثمن داير 44 درهم فاصلة 90 سنتيم. وال qualité ديال الزاج ديالو زوينة وقاصحه. وكاينين هادو ديال العطريه اللي دايرين 12 درهم فاصلة 90، كاينين بالوان مختلفة، الخضر والاحمر. وعندنا كذلك هاد صندوق التخزين اللي العبار ديالو 30.5 سنتيم على 31 سنتيم على 31. حنا باقين في العروض ديال 10 اكتوبر كيف قلت لكم. وبالنسبة للثمن 29 درهم فاصلة 90. وكاينه ايضا هاد السلة ديال التخزين اللي دايرة 39 درهم فاصلة 90، كتجيب ثلاثة ديال الالوان. غير هو راه بقى غير هاد اللون، داو كاع الالوان، انا لقيت غير هاد اللون اللي باقي ال marron. وكاين ايضا هاد المصباح هذا اللي كيجيب ثلاثة ديال الالوان مدرجة، الثمن ديالو 49 درهم فاصلة 90. بالنسبة للعبار 11.5 سنتيم على 17 سنتيم. الجودة ديالو كتبان مزيانه، وحتى ال qualité ديال الزاج ما كتبانش خفيفة بزاف مقارنة مع دوك المصابيح الاولين اللي جابوا. وهنا كما كتشوفوا هذا هو اللون الثاني ديالها. بصراحة كاينين عروض مزيانين والاختيارات حتى هما زوينين. دابا غندوزو لهذا الجهاز الكهربائي اللي كيتستعمل لتدليك الجسم، كيجي بجوج الوان، ثمن 39 درهم فاصلة 90. وهاد اللعبة هذه ديال الدراري الصغار اللي كدير 100 درهم بالنسبة للناس اللي عندهم الدراري الصغار، حتى هما راه ما كينساوهمش من العروض ديالهم. وكاين هذا الوعاء هذا اللي كيهز 300 مليلتر، داير 19 درهم فاصلة 90 سنتيم، من صنع الماني، وحتى ال qualité ديال الزاج ديالو زوينه. وعندنا ايضا هاد ال boucleur ديال الشعر اللي فيه ثلاثة ديال les barils اللي كيعطيوك تمويجات كبار وناعمين في اقل وقت. فيه سخان PTC اللي كيسخن بسرعة، ودرجة الحرارة كتوصل حتى ل 200 درجه، يعني في الوقت اللي كيسخن فيه الاله كتكوني انت كتوجدي باش تبداي التمويجات. زيادة على هذا الشيء فيه مؤشر ديال الضوء باش كتعرفي وقتاش واجد، والكابل ديالو كيدور 360 درجه باش ما يتعقدش وانت كتستعمليه. الناس اللي مجربينه خليونا في les commentaires لتحت واش زوين ولا لا. وعندنا ايضا هاد المقالي هادو اللي كيديروا 74.90 سنتيم، هادو راه بقاو من الجمعة الفايته. qualité ديالهم كتبان زوينة وكيصلحوا البغرير، كيصلحوا les crêpes، كيصلحوا، صراحة ال qualité ديالهم بلا ما نشكرها لكم، يعني غير خذوهم بعينيكم مغمضين كيف كيقولوا. وكاين حتى هاد الاناء ديال الفرن اللي داير 159 درهم فاصلة 90 سنتيم، العبار ديالو 33 على 24 على 7 سنتيم. كنتمنى نكون كنشرح كل منتوج مزيان، ويعني كنوضح وكنوصل الفكرة اوضح. وكاينين حتى هاد الكيسان ديال القهوة كيف ما كتشوفوا من la marque المانيا دوتشمان. وكاينين حتى هاد القراعي بالنسبة للناس اللي كيمشيو la salle او للدراري الصغار، كاينين بالوان مختلفه، كتهز 440 مليلتر، دايرة 14 درهم فاصلة 90 سنتيم. كاين الصفر، الخضر، الزرق، الكحل، الاحمر وحتى ال gris. وهاد السيكان الغنيين عن التعريف اللي دايرين 50 درهم، كانوا داروا كيف كيقولوا boom في الصيف، راه كانوا خداو منهم الناس بزاف بزاف. بقى غير هاد اللون ال gris، راه فيها الوان مختلفين، كاين الزرق، كاين l'orange، وكاين ال marron مغلوق. وكاين هاد المصابيح ديال الدراري الصغار اللي كيديروا 79.90 سنتيم، qualité ديالهم زوينة وكيتشارجيو حتى هما وكيبانوا cute. وما تنساوش تقولوا لي في les commentaires واش حتى نتوما كتلقاو في هاد العروض اللي كنصور لكم في بيم اللي قريب لكم. وهاد الزربيه كذلك لقيت مازال عندهم وحده، الا بقيتو عاقلين راني هضرت عليها في واحد ال reels. الناس اللي ما متبعينيش في الريلزات راه كنحطهم يوميا les vidéos ديال اليوتيوب، كنحط فيديو في السيمانه. هاد الزربيه كانت دايرة 250 درهم، وكانوا داروا فيها واحد العرض واحد الوقيته كانوا ردوها يمكن الا بقيت عاقلة غير 99 درهم. المهم الثمن الاصلي ديالها هو 250 درهم. وكاينه حتى هذيك ديال الكوزينة هي والطابيه الصغيرة ديالها، راه كانوا جايبينها ماشي الجمعة اللي فاتت، الجمعة اللي قبل الجمعة اللي فاتت، ولكن في هاد بيم اللي حدايا لقيتهم مازالين. وكاينه حتى هاد الناموسيه هادي اللي الثمن ديالها داير 1299 درهم، اللي هي 1326 الف ريال. العبار ديالها 140 سنتيم على 190 سنتيم. الجودة ديالها زوينه، انا مجربه هادو ديال بيم، غير هو انا واخده ديال بلاصة راه مده وهي عندي، زعما الله يعمرها دار كيف كيقولوا. كنصحكم بها، راها باقا في هاد بيم، ما عرفتش واش غتكون بيمات الاخرين حيت هادي راه ما داخلاش في العروض ديال هاد الجمعة هادي، هادي كانت في الجمعة ديال 19 سبتمبر. كانت هذه la vidéo ديال اليوم، كنتمنى تكون عجباتكم بالعروض اللي جبت لكم اليوم. خليو لي like و commentaire وبارطاجيو la vidéo مع اصحابكم وحبابكم، وما تنساوش تلتحقوا معايا في الانستغرام، فيسبوك، يوتيوب كذلك، واخا نتوما راكم معايا في اليوتيوب. وفعلوا كذلك الجرس ديال التنبيهات باش يوصلكم اي فيديو حطيته في يوتيوب. كانت هذه la vidéo ديال اليوم، السلام عليكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي. وقولوا لي في les commentaires كيف قلت لكم ديما وكنعاود نفكركم، واش هاد العروض اللي انا كنصور لكم واش حتى نتوما كتلقاوها في بيم اللي حداكم او لا لا. يلا بسلام عليكم.